لازم ندير فيها شغل voyage، كنفلوغي فيه شوية الكورونا، كورونا واعرة يا خويا. نسيو. mais ماشي واعرة على les gamers finalement، او مريح في ال PC ما يخرج ما والف ما يخرج. la preuve شغل السنة presque الدنيا كامل بلوكات. العفايس الوحيدين شغل اللي دخلوا فيهم دراهم بزاف c'est les youtubeurs والناس اللي يبيعوا ال matériel تاع l'informatique، parce que السنة صدقني les chiffres تاع العفايس اللي تباعوا اكثر من اللي صراو في العوام اللي فاتوا، parce que الناس كامل قاعدة في الدار، يقول لك نشري PC ونلعب، نشري PC نتفرج. à part déjà باش تبيعوا ال matériel ولا الاخر، est-ce que انت وحدك هكا زعما بال compte تاعك يوتيوب، est-ce que تدخل دراهم؟ دخل، bien sûr دخل دراهم. بزاف شويه؟ شحال؟ بزاف. شحال زعما في الشهر تقدر تدخل la chaîne اتس بي وي في الجزائر؟ شوف، عندك دراهم ما تقدرش تدخلهم bien sûr من اليوتيوب، parce que اليوتيوب اصلا ما تجيب منه والو. كي طير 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 في السماء، عندك في العام تجيب واحد 100 اورو ولا يوتيوب وحده. تخدم ب les contrats تاعك ملي يكونوا مع الشركات ولا، parce que beaucoup plus informatique يكونوا شركات تايوانيين. est-ce que هما يكونتاكتيوك هاد الشركات ولا comment ça se passe؟ كي كنت جديد كنت انا اللي نكونتاكتي. OK، كيما كنت تحكي لنا من قبل، الحانوت انت رحت لهم هذوك premières vidéos كاع. خدمت مع حانوت، شغل عندي زوج حوانت خدمت معاهم في حياتي. حانوت كنت تروح له؟ هذاك هو الوحيد، خدمت مع زوج. بصح الشركات كونتاكتيهم par email، généralement تلقاهم شناوه من تايوان ولا شغل من بلد واحد اخر، يكون شنو يبيع les pièces informatiques، تفاهم معاه دير contrat تاع عام ولا عامين ولا اكثر، بعد تما ربي يسهل. تما تفاهم معاه هو كيف تخدم معاه، كاين اللي يشرط لك les vidéos يسلكك، كاين اللي يسلكك matériel، كاين كل واحد كيفاه. يوتيوب؟ يوتيوب vrai ما فيهش، يوتيوب vrai ما دخل منه والو. طادي زعما هكا youtubeur algérien، بلا ما نقولوا زعما شكون ولا ما على باليش، عنده 1 million d'abonnés في يوتيوب، شحال زعما هكا؟ كي soit تكون يوتيوب ولا ما على باليش انايا انستغرام ولا اي حاجة، كي تلم par exemple الدراهم اللي ربحهم هو من العفسة هذه، ونجمع شهرية تاع باباه وتاع عمو وتاع عمو وخالو وخوالو وجدو وجداتو، ما يلحقوش اللي يجيبو هو في contrat واحد. صح. contrat هكا par exemple تاع 6 شهور ولا تاع عام، يدخل فيه دراهم. ندير contrat مع من؟ مع كاش ماركة في هذوك les vidéos؟ مع ماركه، مع شركه، مع اي حاجة. وين حيبان هما الشركة واش حدير زعما placement produit في الفيديو تاعو، c'est ça؟ درك الشركة كيفاه، كاين par exemple ما على باليش انا قادر واحد يطيح في واحد يقول له حط لي لوغو برك في الفيديو تاعك، يكون هكا لوغو يبان. كان واحد يقول له ما على باليش تكون boisson، يقول له شربها في les vidéos تاعك. كل واحد كيفاه يخدم، كل واحد الطريقة تاعو.